عليكم البنات، السلام عليكم tout المغرب العربي. كي دايرين؟ ان شاء الله toujours بخير. toujours فاطمة تتكرهوا مني. شوفوا البنات، انا بغيت نبدل ال visage parce que الانتقادات بزاف، وقالوا لي انت ماشي شابه، واحد يقول لي فمك طويل، واحد يقول لي فمك كبير، واحد يقول لي وجهك تاع العود، واحد c'est pas grave، ما عنديش مشكله. ولكن على جال هذا الشيء انا جبت لكم واحد les photos وبغيتكم تخيروا لي وتقولوا لي ال visage ولا ال faccia اللي جات معايا. نبداو على بركة الله. ميريام فارس زعما ماشي بعيدة عليا بزاف، شوفوا مليح surtout بهذاك ال look الجديد، parce que انا درت هذاك ال look الجديد اللي راهي دايراتو، هي دارت les tresses في الموف وندرتهم في ال bleu، ماناش بعاد بزاف. mais non انا pour moi مانيش عارف، نتوما قرروا. ها الكاويه وها الكاويه، دخل دار امك الخالية. الزين اللي عطاها لها كعطانا غير 1 غرام 1 غرام 1 غرام 1 غرام للوحدة، كرانا حلينا كاع المشاكل تاع العنوسه. خاصني واحد 100 اورو باه ندير غير contouring اللي عندها. بصح c'est pas la peine زعما انا كان تعرفوني البنات ما تخيروليش هاد ال faccia parce que راهم كاع يشبهوا لها، c'est pas la peine. بنت بلادي الغالية الله يرحمها مسكينه، على بالي بلي dépassيت les limites، وعلى بالي بلي ما نحشمش، وعلى بالي بلي وجهي صحيح زعما. ورده نقعد كاع حياتي ما نديرش غير la forme تاع وجهها rond ولا ندير الرغبة، بصح ما يعنيش الشبه لها في الدم وفي la nationalité، c'est pas grave. الله يرحمك ويصح عليك في ديك الرقده. اليسا هنا تحبس البنات، هنا تحبس. الصراحة فوتوكوبي تاعي مين كنت صغيرة في دارنا كاع في الحومه يعيطوا لي اليسا. من dépassيت 30 ودخلت سن اليأس ولاو يعيطوا لي يعني نسا. heureusement اخاوتي ما كي لحقت 31 فرج الله، sinon كانوا غادي يزيدوا يقدموا قدام يقولوا لي خنينيسا. بصح انا شابه عليها زعما، غير هي فمها هنا وانا فمي جاي هنا، صح انا فمي كبير جاي في بلاصتو. شنو رايكم البنات؟ قرروا خموا معايا و décidez. كيم كارداشيان اللي يعطيك يا بنتي غير الدراقه، الله يعطيك غير موت ترفدك. على جالك ما راناش كاع نخرجوا، على جالك ما راناش كاع نخرجوا. حبيبتي منين خرجتي؟ منين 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 مين تهنينا من هيفا وحطت السلاح هيفا وتابت خرجتي فانيتي؟ يا الشيطان موتي موتي خلينا نريحو موتي. راكم تشوفوا البنات زعما، شوفوا زعما هي شوفوا في الطول تاع ال visage، غير هي ذاك النهار في باري حسبوني هي، على بالكم كاع الناس تجري مورايا madame s'il te plaît selfie، madame s'il te plaît selfie، تسلكوني la police. معليش فوتوها لي البنات، على بالي بلي ما نحشمش بصح c'est pas grave. يا فطم يا زين اللوز خلوها تدوز، يا فطم يا زين اللوز خلوها تدوز. والله لا شاب عليهم كاملين. شوفوا ها هنا مين كنت في سن المراهقة لا ما عندك، هذه غير نهار العيد الصغير. نتبدل انا نتبدل. ايا البنات décidez faccia اللي عجبتكم وشفتوها بلي تليق بيا décidez، قولوا لي وانا نطلب الدولة تعاوني وندير التضامن وندير faccia جديدة باه تريحوا. tout المغرب العربي.